أيامنا والليالي كم نعاتبها، شبنا وشابت وعفنا بعض الأحوال، تعاد مواعيد والجاهل مكذبها، واللي عرف حدها من همها سالي. أنا زين يلا سمعنا يا زين، عندك شيء اسمها زين. يا زين قلبي لا تزيد اللي ضافيه، يكفي ما قاساه من لوعة الهم، طاري الوداع المر وشلون تسخيه، على الذي يحبك بقلبه معلم، في وسط قلبي لك مقام معليه، ما لك شريك فيه واكيد تعلم، يا الغير ويا المملوح لا تجافيه، دخيلك ارحم من بصدق تألم، والله من قلب براح لراعيه، يقولها بندر وانا اقول يسلم، راح الحبيب اللي من اول مصافيه، مدري غلا ولا مطاوع للنم، ويا ونتي ونتي من مال جافيه، ونت قريص ساري بجسمها السم، وذر الهوى يا خوك معروف التالي، أما وصل ولا مات من الغم، وزادت جروح القلب ويا مداويه، لا طب نافع ولا ظن تلتم. وسلامتكم. سلام. طبعا القصيدة هذه من كلمات الشاعر سامي بن فتنة الثبيتي. نعم. وما عليك زود، ولا ننسى حقه. أكيد. الله يعطيكم العافية إن شاء الله. أقول فيها: هم طوى قلبي وهم يت الله، وهم يسري وهم كيواني، وهم رماني بالعنا والمدلة، وهم لجابنا الضلوع المحاني، ولو اني ما بي في حاضن كان هلا، واقسى الحديد ذوب. اللي ملك قلبي وزاد امتحاني، من أول درب الهوى ما دلاه، إلين شفت عيون سود والغواني، سلهم بطرفه في والسيف سلاه، ومر جنوده بالقتل والطعاني، يا خوك رحل الزين وارجوك قلة، يجود لي بالوصل والعمر فاني، واذكر له مجنون ليلى وخلاه، وكثير اللي تاه طول الزمان. وسلامتكم واعذرونا عاد. لحد يكلمني ترى خاطري شين، ضايق وبي 99 عله، هذه 3 أيام ما نامت العين، أصبح بهمي واسهر الليل كله، لبت بي الدنيا وصرنا مساكين، والوقت ما يجني وصرنا شله، اليوم أنا قلبي بهمومه ملايين، كنا على نار الملايل تمله، مدري متى يصفي لي الوقت ويلين، ويرجع قمر بين النجوم المطله، ترى ظروف الوقت مثل السكاكين، وقت به الطيب يشوف المذلة، لحد يكلمني ترى خاطري شين، ضايق وبي 99 عله. سلامتكم. سالم، صح لسانك. صح بدنك. طيب يا ابو فتحي، وش جديدك؟ وش اللي بتقدمه؟ والله جديد ان شاء الله، عندي شيلتين ان شاء الله قريب تنزل. شيله من كلمات الشاعر مرزوق الثبيتي. نعم. وشيله من كلمات الشاعر عيضه، وادائي بالتعاون مع المنشد هزاع المهلكي. نعم. وان شاء الله انها ترضي الجمهور ان شاء الله. ما شاء الله. طيب ممكن تسمعنا منها يعني؟ والله انها حصرية ولا تستاهلون ان شاء الله، لكن نوعدكم ان شاء الله ان نجيبها القناة تعرض عندكم باذن الله. الله يوفقنا. الله يرحم والديكم. طيب ممكن تسمعنا شيء لها؟ طيب ابشر بالسعد. والله عندي قصيدة خبروه. يقول فيها: خبروه اني على وصله حيت، وانت فارقنا ترى موتي دنا، لي حبيب يوم روح ما سليت، يعلم الله تو. يا ردي أمر الحسوفة ما جنى، ذقت من دنيا حبيبي وما ارتويت، جنة الدنيا حبيبي والمنى، عشت بأحلام الهوى ليل وبنيت، كلما لي تدارك الفنا، في حياتي ما ذكرت اني شقيت، وفي هوانا ضحكة الدنيا لنا، لا حياة عقب محبوبي ريت، والممات ارحم ولا فرق السنة، حسن شمس.